تعلم يا عبد الرحمن. ناس. هل تعلم أن إطالة السجود في الصلاة تقوي الذاكرة وتمنع من الجلطة الدماغية؟ هل تعلم أن من المستحيل أن يعطس الإنسان وعينيه مفتوحة؟ هل تعلم أن اللعاب لا يمكن للإنسان أن يتذوق الطعام بدونه؟ هل تعلم أن الحصان يموت إذا قطع ذيله؟ هل تعلم أن الأسود رغم قوتها يرعبها صوت الديك إذا صاح؟ يعني كل هالمعلومات مهمات وقيمات، ولكن في معلومة استرعتني شوي اللي هي انه مستحيل الانسان يعطس وعينيه مفتحات، ليش؟ مرة جرب. معلم. يعني بيطلع. اذا الانسان عطس وعينيه مفتحات شو بصير؟ الواحد لما يعطس بيطلع بكتيريا، فاذا هو كان مفتح عينيه بفوت بكتيريا على عينيه، صح؟ والله هاي اول مرة بسمع فيها، يعني حلوة كثير، معلومة حلوة انه ممكن يفوت بكتيريا وهو مفتح عينيه. بس انا مرة سمعت، بعرفش صحيح ولا لا، انه اذا بتضل مفتح عيونك لما تعطس ممكن يطلع عين عيونك لبرا. صح. تخيل المنظر هذا، هيك عينيك بيطلعوا بيرجعوا، يعني منظر رهيب جدا.